بسم الله بديت وعلى النبي صليت وبهذا الفيديو راني جيت. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وقبل ما نبداو الفيديو ولا المحتوى تاع نهار اليوم، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. جيتكم اليوم بهذه التحلية واش نحكي لكم، بنينه بنينه grave بنينه، كشغل راكم تاكلوا في pâtisserie. من الاحسن هذه التحلية تنتكل وهي باردة. اروحوا نشوفوا المقادير كيف كيف. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا عندي deux boîtes تاع flan caramel كما راكم تشوفوا. شوفوا الباطه تاع flan caramel هي اللي حتعبروا بها la chantilly، تعبروا بها الكاكاو، وتعبروا بها الحليب. الحليب يكون liquide يعني. هنا عندي جينواز اللي راح نديرها في les verrines. دائما نقول لكم la génoise تجي وحدها في les verrines، تجي بنتها مخالفة مخالفة. هنا تاني كانت عندي نيسكافي هاي ليك، ولا تقدروا ديروا طيبوا قهوة كحلة وديروها normal عادي، mais انا tant كانت عندي alors درت نيسكافي. هنايا dans un bol هكا كيما راكم تشوفوا، نفوتو دائما بال liquide ومن بعد تيك نجوزو ولا normal تحطو كامل parce que حيضربوا بال batteur يعني. هنا درت هذوك زوج بوايط تاع ال flan caramel. الكاكاو من الاحسن تكون النوعية الجيدة، تكون نوعية ماشي noir، ال marron، ويكون بنين يعني، تكون النوعية الجيدة باش يعطيكم المذاق البنين في التحلية تاع اليوم. هنا كيما راكم تشوفوا نبداو نخلطو كامل بال batteur واش كان عندكم، ولا طلعوا مليح هذيك الكريمة تاعكم، تجيكم فيها واحد البنه، تجي grave grave بنينه، تجي هايلة وتجي بنتها كيما قلت لكم مخالفة. كيما تعرفوا التحليات كامل لازم ينتكلوا وهما باردين. هنايا نروحوا مع هذه التحلية كما يقول الواحد مرحلة بمرحلة. فوتوا خدموا معايا كيما راني نوريكم انايا المراحل، ما حبيتش نسبق لكم يعني مرحلة على مرحلة. هذه المرحلة اللي حتشوفوها دوكا اختيارية ماشي لازم. انا donc كانوا عندي المكسرات، كان عندي pistache، لوز، جوز، بندق، ايتو مع الفايتين، زدت لهم شوية شوكولا، كانت عندي chocolat à tartiner وكانت عندي chocolat normal، alors ذوبتهم ودرتهم مع الاول في les verrines ديالي. كيما قلت لكم ماشي لازم، تقدروا ديروا direct génoise وتستغناو على هذه المرحلة اللي درتها انايا. كمرحله ثانية واش درت؟ درت la génoise اللي كنت خدمتها ايتو ونفتها. La génoise ما تخطينيش، نلقاها كي الحسنة في الدار. Et puis ن imbiber هذيك la génoise تاعي كيما راكم تشوفوا بهذيك النسكافيه اللي كنت وجدتها حضرتها، ولا تقدروا اللي ما يحبش القهوة يقدر بالحليب ولا Candia choco كيما حبيتو يعني، ولا كان عندكم un sirop هكا ماشي حلو بزاف تقدروا يعني ديروها. هنا تاني هذه هي المرحلة. هنايا اللي يقول لي نريمان وين راكي؟ ماشي كوزينتك، ماشي راني في دارنا، ما تقلقوش، جيت معروضة لدارنا. Alors درت لهم التحلية هذه وقلت pourquoi pas ما partager هاش معاكم، ما نشاركهاش معاكم. هنا الكريمة باش نديروها في les verrines من الاحسن ديروها في des poches هكا باش تسهل عليكم الخدمة. نسيو كامل نديروهم كميات يكونوا كيف كيف في les verrines تاوعنا. Les poches à douille هادو ما تلقاوهم كي الحسنة، انا ندير بهم كل حاجة، ما كشكش عفسه ما نديرش بلا poche à douille، يعني تسهل عليكم. الطبقة الاخيرة من التحلية تاعنا اليوم عندنا كاس سكر، مغرف كبيرة تاع عشا مارغرين، وكريمه طازجه، ولا ما عندكش كريمة طازجه تقدري تعوضيها بالحليب. هنايا نحطوا السكر تاعنا على النار قليله بلا ما تحركوه. هنايا هنا سقمتو ساويتو ساووه كامل في واش عندكم مقلة ولا كسرونه واش كان عندكم، وخلوه بالعقل ينحرق وحده هذاك السكر، يعني حتى وين يذوب كامل وحده. راني ناكد النار تكون قليله. هنا بعد ما داب معايا كامل هذاك السكر ندير له هذيك المغرف الكبيرة ديال المارغرين كيما راكم تشوفوا، حتى وين تذوب مليح معايا ونحسوها دخلت في هذاك السكر، يعني ما تقعدش هكا من الفوق تبان، تحسوا بلي هذيك المارغرين دخلت مليح مع السكر. راح تتحصلوا على واحد الكريمة تاع الكراميل grave grave بنينه، تجي بنتها مخالفة يعني. La crème fraîche كيما قلت لكم ماشي ضروري، اللي ما عندهاش crème fraîche باش نسهل عليكم تقدروا تعوضوها بالحليب normal عادي، يعني كيما تعطيها لكم بالحليب كيما راح تعطيها لكم بالكريمه الطازجه. Même الكريمة الطازجه ماشي لازم تكون 35% matière grasse، لا لا، تقدروا كريمة تاع الطبخ normal وديروها عادي حبيبه قلبي. هنايا مع الاول كشغل. تيبس معاكم، تحسوها ولات لكم un bloc. لا لا، قعدوا تاني فوق النار غير تخلطوا، يعني ما تحبسوش. تحسوها هناك شغل تقولوا خلاص فسدت لنا et tout. لا لا، هي ما فسدتش، تقعدي غير تحركي فيها حتى وين تتحصلي على القوام الكريمي اللي تكوني حابة تتحصلي عليه. يعني كما قلت لكم باش ما ترهبوهاش. هنا درتها في هدايا البريق et tout وجيت نفرغ، ولاحظت اختكم لازم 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 نسيح ندير الديكات. هذا هو الشكل النهائي تاع التحلية تاعنا في les verrines. كما قلت لكم تجي grave بنينه، زينوها من الفوق كيما حبيتو واش كان عندكم موجود، وتقدروا بلا ما تزينوها، يعني وحدها راهي شابه. هذه تحلية وحدها راهي شابه، تعطيكم مذاق بزاف هايل، شغل راكو تاكلوا في ال pâtisserie، grave بنينه. ونعاود ونأكد لازم التحلية هذه تنتكل وهي باردة. ان شاء الله التحلية تاع نهار تكون عجبتكم، نتمنى كامل تجربوها وتسيوها، وللضياف اللي ذاقوها وكانوا عندي قولوا لي رايكم في التحلية تاع نهار اليوم. حبيباتي، بما انه لحقنا الاخر تاع la vidéo تاع اليوم، وش نقول لكم؟ دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.